دونك عندنا اكزامان بلوك دو الجبر دو ياك. دونك بالنسبة لهذا امتحان تجريبي حط واحد الأستاذ في ابن الزور ومشكور على ذلك، امتحان تجريبي. دونك يكون كيشبه تماما ليكزامان، فما علينا غير نخدموه ياك. الوغ شوف معايا، دونك عندنا حوالي ماتش، الوغ حوالي واحد 8 كيسيون نحاولو نجاوبو عليها. الوغ شوف معايا هنا بالنسبة للإكزرسيس ان، دونك هاد الإكزامان فيه لي سباس فيكتوريال ابليكاسيون ليها وكنحاولو نجاوبو عليهم. طيب بالنسبة لإكزرسيس ان لاحظ معايا سوا اف لو سباس فيكتوريال دو R3 défini par f x, y, z appartenant à R3 de x moins y plus z égale à 0 ياك. دونك هاديك جبنا لا باز دو اف، يعني هاد اف هادي كاينة هنا غنحاولو نجبدو لا باز ديالها، واش تقدر تكون هي الإجابة سي ولا الإجابة بي ولا الإجابة أ ولا أوتر ريبونس ولا شي إجابة أخرى. دونك نحاولو نشوفو. لاحظ معايا بالنسبة لاباز، بالنسبة لاباز هادي، لاباز إلا سمعتي لاباز ديما ديرها بالنقا قاعدة، إلا سمعتي لاباز فديما قلب على إكس و إيكغيك و زد. لاحظ معايا هنا، لاحظ معايا مزيان. دونك دو إكس و إيكغيك بلس زد إيكال زيرو ياك. دونك قلنا قلنا دو إكس و إيكغيك بلس زد إيكال زيرو. ألوغ يعني فين يكون اسمها لاباز خاصنا نجبد إكس و إيكغيك و زد ياك، اش كيساويو. دونك نحاول نجبد إيكغيك هنا الطرف الآخر، عندنا مو إيكغيك الطرف الآخر عندنا إكس، دو إكس بلس زد إيكال إيكغيك ياك. دونك إلا كتب إيكغيك شحال كتساوي تقولي هي دو إكس بلس زد، إيكغيك شحال كتساوي هي دو إكس بلس زد، إكس شحال كتساوي هي إكس، زد شحال كتساوي زد، يعني إكس إيكغيك دو إكس بلس زد، زد هي زد، يعني غيكون في الآخر مو دو فاريابل، يعني إلا عملنا بإكس في الأول عطينا هي، لاحظ معايا إلا عملنا بإكس عطينا هي واحد ياك، هي جوج زيرو، واحد جوج و زيرو. إكس هي إكس اللي هي واحد، إكس عملناها بجوج هي جوج، هاد زد في هاد اللحظة هادي كتساوي زيرو. مزيان. إكس إيكال زيرو، دونك زد عملنا بزد عطينا هي زيرو، واحد زد إيكال واحد زيرو إيكال واحد. علاش؟ حيت عندنا دو إكس على دو إكس زد و زد، إكس في الأول دونك زد مكايناش زيرو، زد يعني إكس بلس زد يعني زد واحد، و زد هي واحد. هاهي نخرج داكشي بدماغي مزيان، بحال هكا خرجو الأسئلة ياك مزيان. دونك نشوف كيسيون قالك كيسيون دو اف ادمي سيبليمونتيغ اش دو R3. الوغ اش كنقصدو هنا؟ اف ادمي سيبليمونتيغ دو اش، يعني اف و اش سيبليمونتيغ باش تكون سيبليمونتيغ انا اصلا هما عطاولينا اصلا هما سيبليمونتيغ، يعني اصلا تحققوا لنا واحد جوج شروط. شنو هما الشروط اللي تحققوا لنا؟ تحقق لنا ان اف و اش عندنا لي انترسيكسيون ايكال زيرو، يعطينا زيرو، و ايضا الديمونسيون ديال او ديال ليسباس كتساوي الديمونسيون ديالهم جوج، يعني الديمونسيون ديال R3 اللي هي 3 كتساوي جوج، يعني إلا جمعنا الديمونسيون ديالهم جوج كيساوي R3. عندنا الديمونسيون ديال اف، الديمونسيون ديال اف خاصنا نتلاقاوها، أنا نجاوب ديال هاهي الديمونسيون ديال اف نتلاقاوها هنا. شوف الديمونسيون ديال اف هو النومبر ديال ليليمون اللي كاين في لي باز، هنا هو لي باز ياك. دونك شحال عندنا ان الفيكتور الأول الفيكتور الثاني، الوغ عندنا ديمونسيون على جوج يعني جوج دو. الوغ شوف قلنا أن 3 خاص تساوي، إلا جمعناهم جوج خاص يعطينا 3، اف هي جوج، دونك ديمونسيون اش خاصو يساوي واحد باش ان إيكال دو خاص يعطينا 3. دونك فهمتوها دابا ياك؟
الو هذا غلط ولا غلط والثاني غلط. دونك الجواب الصحيح هو بي. غنمشيو دابا للسي. السي لاحظ معايا بالنسبة للسي parmi les sous-espaces les ensembles de R3 suivant lesquels sont des sous-espaces vectoriels. مزيان قالك حددنا لي سباس فيكتوريال. الوغ شوف بالنسبة للأولى f1 x y z appartenant à R3 x plus y moins 2z égale à 0 ياك. دونك بالنسبة لهذا فكتحقق فيها جوج العوض. درنا كونديسيون الأول بالنسبة لسباس فيكتوريال زيرو عوضنا x و y z بزيرو égale à 0 دونك كعطينا 0 ياك. الوغ ولا تتبقى الشرط الثاني والثالث فراه عطينا كابارتون اسباس فيكتوريال. بالنسبة لهنا لا. لاحظ معايا بالنسبة ل اف اكس إغري زد كابارتون ار 3 اكس يساوي 0 إغري يساوي زد بلس ان ياك. دونك شوف معايا لاحظ معايا اكس يساوي 0 إغري يساوي 0 زد يكال 0 دونك 0 يكال 1 ميمكنش. دونك راه هادي ماشي اسباس فيكتوريال يعني الشرط الأول متحققش هنا. غنمشيو لهنا. لاحظ معايا إلا درنا هنا الشرط الثاني ولا الثالث المهم لاندا اف دو اكس لا تبقى عندنا واحد لاندا اكس ولاندا ايكغيك بغينا نعملو بات دير واحد لاندا دونك الشرط ديال ديك لاندا ممحققش. هنا بالنسبة ل دو اكس موان ايكغ بلس زد دونك لا قلنا زيرو موان زيرو بلس زيرو ايكال واحد واش زيرو ايكال واحد لا. دونك هذا ماشي سباس فيكتوريال والتا هنا ماشي سباس فيكتوريال والتا هنا ماشي سباس فيكتوريال. دونك بالنسبة للكيسيون ا هو لي فغي. نمشيو دابا لكاتر. لاحظ معايا كاتر بالنسبة عندنا كاتر فيكتور عندنا ان او دو او تخوا او كاتر. قالك بالنسبة لكاتر فيكتور دو ار دو كتعمل ار دو لاحظ معايا عندنا واحد زيرو و زيرو واحد شنو يقصدو ب ار دو. قالك واش هما باس ديال واش قالك بين ليا لي باس ديالو باس هادوك لي فيكتور وقال لك عطي واش الباص واش باص غتكون هي ا ولا تكون هي بي ولا تكون هي سي ولا تكون هي تي. دونك قال لك عطيني لي باص ديالها باص. مثلا عطاك هذا حط لي في ليكزامان. شوف لاحظ معايا مزيان بالنسبة لي باص فهي خاص باش بينا باص خاص بينا فامي ليبر يعني هادوك لي فامي لي باص هما مش كتكون لا باص هي كتكون واحد لا فامي ليبر فامي مكتوب يعني فامي ليبر هي ما مربوطاش يعني ماشي بحال نقدر نجمع او زائد او دو تعطينا او تخوا لا هاديك لي يعني او ان او تخوا او كاتر خاصنا نعطي هادو كاملين خاصنا متربطو حتى علاقة. لاحظ معايا هادو قالك واش هادو كاملين هما واحد فامي ليبر يعني شوف لاحظ معايا هي او كاتر او تخوا او دو او ان ياك. لاحظ معايا مثلا إلا درنا او تخوا او دو درنا مثلا هادي ناقص هادي او تخوا ناقص هادي عطينا هي واحد زيرو واحد او تخوا ياك واحد زيرو وعاود تاني زدنا او ان مثلا او تخوا ناقص او دو زائد او دو كيعطينا او كاتر ياك. ها هي او تخوا ناقص او دو عطينا واحد زيرو زائد واحد زيرو هي جوج زيرو. ها هي جوج زيرو. الوغ باش هادي غنضربو عليها ضرب عليها دونك مكايناش. بالنسبة للسي جاوب السي. لاحظ معايا او ان و او كاتر او ان هاهي او كاتر و هاهي او ان. لاحظ معايا واش بيناتهم شي علاقة لاحظ معايا شوف كاين بيناتهم علاقة. شوف ضربت عليه جوج تعطيك هي هادي اللي تعطيك هي او كاتر ضربت عليه جوج تعطيك هي او كاتر يعني هادي مكايناش غنمشيو ل بي. لاحظ معايا بي او ان او دو او تخوا ياك. شوف بالنسبة لبي لاحظ معايا شوف معايا مزيان غنشدو
H2 هاهي O3 O2 O1 O3 O2 O1. واش بيناتهم شي علاقة؟ بيناتهم علاقة، لاحظ معايا، جمعنا هادي زائد هادي كيعطينا O3. دونك O1 زائد O2 كيإيكال اش O3، يعني لي ماشي ليبر، هادي سوبريمي حتى هي. دابا دابا لاحظ معايا فيها O1 O3، هي O3 O1، يعني هادي أصلا هي لي باقا يعني تكون فغي. هادي هادي ما بيناتهم حتى علاقة، هادي وهادي ما بيناتهم حتى علاقة، يعني هادي السؤال لي فغي هو هذا. Question 5. Question 5 soit espace vectoriel dimension finie، يعني واحد ديمونسيون تاهي مثلا، غير يكون مثلا 3 4 5 6. المهم معليناش. بالنسبة لديمونسيون دو او نومبر، يعني ديمونسيون دو او شتا نقولو ليه؟ ديمونسيون دو او واش هو على لي فيكتور هو على المتجهات ديال او؟ لا. واش هو اليمون سيستيم ليبر؟ هو اليمون، هو دوك العناصر ديال هما العناصر ديال ليسباس لي ليبر؟ لا. واش هما ليليمون ديال العناصر المرتبطة بيناتهم؟ لا. الجواب اللي كيبقى لنا هو هذا، ليليمون دو لي باس دو او، هما العناصر اللي كاين في لي باس. هادوك هما لي ديمونسيون. مثلا كان في لي باس 3، مثلا كان 3 ليليمون هما لي فيكتور اللي كاين في لي باس. كان 3 لي فيكتور في لي باس، يعني لي ديمونسيون هو او، و لي ديمونسيون هو 3. باين. مثلا بحال اللي جاوبنا عليه هنا، شوف لاحظ معايا. ديمونسيون ديال اف شحال؟ ديمونسيون ديال اف، ديمونسيون ديال اف هو هذا، جاوبنا على هذا قلنا واحد لاباس، هذا هو لاباس ديالو ياك. يعني ديمونسيون ديال اف هو هذا، هو واحد جوج، يعني دو عندنا دو فيكتور، الوغ ديمونسيون ديالو هو دو. دونك مزيان، ديمونسيون ديالو هنا هو دو. غنمشيو دابا 6. 6 قالك parmi les applications suivantes de R2 dont R lequel sont linéaires، يعني جبت ليا لي زابليكاسيون لينيير هنا. الاولى لي زابليكاسيون لينيير كتوفر في هذاك الشروط. شوف باش نعرف لي زابليكاسيون لينيير ولا سباس فيكتوري، غير ما تكونش مثلا بحال هادي هادي اكس ايكغيك، باين. ما تكونش فيها مثلا هادي واحد هادي، ياك. الا جيت طبقتي الشرط الاول ما يتحققش ليك، ولا داك الشرط الثاني ما يتحققش ليك، دونك مبقاش تعرفها، ولا تلاقيتي بحال لا فالور ابسولي بحال هكا ما كاينش، ولا كبر تساوي ما كاينش. دونك هو الجواب الصحيح. بالنسبة للسبعة قال لك parmi les applications suivantes de R3 non R3، ياك. قال لك اندومورفيزم، laquelle de son اندومورفيزم؟ لاحظ معايا. قال لك سبعة قال لك عطينا لي زابليكاسيون لينيير سون اندومورفيزم. شنو هما لي زابليكاسيون اندومورفيزم؟ اندومورفيزم هو ليسباس تاعي كيساوي ليسباس جيبر كيساوي لاغيفي، يعني داكشي باش نطلق منو ليسباس هو كيساوي داكشي باش انتهيو داك ليسباس جيبر ايكالا ليسباس لاغيفي، ليسباس جيبر ايكالا، يعني كان اخ 3 هنا غتكون اخ 3، كان اخ 3 تكون اخ 3. باين. اول حاجه اللي كنشوفو هنا، شوف اكس ايكغيك هادي اصلا ماشي لابليكاسيون لينيير، هادي ماشي لابليكاسيون لينيير. نعرفو بعدا لابليكاسيون لينيير على نقول واش اندومورفيزم ماشي اندومورفيزم. هادي ماشي لابليكاسيون لينيير. دونك الجواب كيبقى هو بالنسبة لإكزرسيس 2 قال لك موني اخ 3 دو سا باز كانونيك. دونك عطانا هي هادي مزيان باز كانونيك كنعرفوها حنا كاملين. دونك اون كونسيدير لابليكاسيون لينيير اخ 3 défini par f x y z. دونك عندنا هي هادي de x plus y plus z et z moins y 3x plus y plus c de 7. مزيان. دونك عندنا هاد اف هادي واحد لابليكاسيون لينيير هي هادي. قالك شوف لي اش لو نوايو دو اف هادي، لو نوايو هو كار دو اف، ياك. بالنسبة لهاد السؤال هذا فيه واحد الغلط، دونك الوحدة فهادو ما كاين فيها صحيح. علاش؟ نقول لك، واحد معايا مزيان وتابع معايا، واحد معايا ودنيك مزيان. شوف كار دو اف اش كنديرو؟ هو هذا ايكالا زيرو، هذا ايكالا زيرو، هذا ايكالا زيرو. شوف هذا نشوف السهلة فيهم هي سي موان ايكالا زيرو، ياك.
زد موان إيكغيك إيكال زيرو. دونك درت زد موان إيكغيك إيكال زيرو. شوف عرفتني هي زد إيكال إيكغيك، زد إيكال إيكغيك. باش نعوض زد إيكال إيكغيك ياك، نعوضها هنا دو إكس بلس إيكغيك بلس زد، زد نعوضها بإيكغيك، ثاني إيكغيك بلس إيكغيك هي دو إيكغيك ياك، دو إكس تولي هي موان دو إيكغيك، و تمشي دو مع دو تولي إكس موان إيكغيك ياك. و حتى هنا راه عطينا نفس الحاجة، عوضنا نفس الحاجة. دونك زد هي إيكغيك و إكس هي موان إيكغيك، إكس هي موان إيكغيك و زد هي إيكغيك ياك. بالنسبة لعوضنا إكس و إيكغيك و زد، إكس هي موان إيكغيك، إيكغيك هي إيكغيك، بالنسبة لزد هي إيكغيك. دونك هي عملنا بإيكغيك هي ناقص واحد و واحد و واحد، دونك ناقص واحد و واحد و واحد مكايناش هنا، مكايناش. دونك هاد الجواب هنا غلط. دونك هنا دابا صلنا ليكزامان، تنجاوب على الشق الثاني منو في فيديو آخر إن شاء الله.